درميله زنقه 4 حمام ديال العيالات شعله فيه العافيه، عيالات خرجوا عريانين، كيبان لك البزازل كيتشايروا، الناس راه تحرقوا من تراميهم، مرة مسكينه تحرقت لها بالزوله، الله يجيب لهم الشفاء. وشوف معايا دابا على مستوى عند هاد البراهش اللي طالعين دابا، هاد الجيل اللي طالع دابا ما كيفكرش. تقدر تكون امو كانت في الحمام، اختو كانت في الحمام، بنت خالته كانت في الحمام، غيشوفوا هاد الفيديو هذا وكيهضر بحال هاد الهضرة هادي، ما كيفكرش في العواقب انه ممكن شي واحد يتصور تما بلا العلم ديالو يمشي déclarer به، يصيفطو للحبس، يولي داير مشاكل لوالديه. شوف على جيل كيداير، ما كيفكر ما والو. هذا هو جيل قيميس اللي ما يحشم ما يرمش. هو هذا. بس اصاحبي انت شوية لاباس اصاحبي، كتصور حمام ديال العيالات مثلا اصاحبي، شي وحده كانت خارجه عريانه وتصورها وتلوحها في الفيديو بلا ما ترد، كي غدير اصاحبي مع القانون؟ كي غدير مع ديك السيدة تشوف هذا الفيديو هذا تشوهها بحال ما هكاك اصاحبي؟ نتوما مالكم اصاحبي؟ هاد الجيل ديال دابا ما كتخدمش دماغك شوية وكتقول انا هاد الفيديو اللي درت راه عيب وحشومه وعار نصوبو ونصورو بحال ما هكا ونلوحو بهاد الطريقة هادي، حتى النهار اللي كتوقع في المشكل ويجيو يشدوك البوليس وتولي غادي للحبس ومعذب معاك مع والديك. فكرها في والديك اصاحبي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. السلام.